الخوت، ها واحد السلام عليكم. الماتش ديال الجزائر مع العراق ها هو تسالى ب2-0. كان ممكن يماركيو اكثر واني معليش، الاهم هو انهم تاهلوا لربع النهائي مع تصدر المجموعة ديالهم. العراق من 5 دقائق الاولى خدا واحد carton rouge، يعني لعبوا ب10 اللعابه. بصراحة باش نكونوا نعطيو كل واحد حقه، مع انهم كانوا ب10 اللعابه انما يعني داروا ماتش زوين، انما لم يكن يعني في المستوى انه يربحوا الجزائر. مبروك الخوت الجزائريين، الا بقيتوا غاديين هكا وحنا غاديين حتى حنا هكا، وقيلا غادي نتلاقاو ان شاء الله. ديك الكاس غادي تكون في شمال افريقيا. بطبيعة الحال كنتمنى اكثر للمغرب، ولكن الا ما كانش مكتبه للمغرب نتمنى ان الجزائر هي اللي تاخذ الكاس. ايوا هذا اللي عندي ما نقول. بصراحة الله كاين واحد المدافع جزائري اثار الانتباه ديالي، المهم هذا رايي الشخصي بطبيعة الحال، سميتو اشرف. بصراحة الله واحد المدافع دار شي تدخلات ولا اروع بطريقة نظيفة وزوينه، تبارك الله عليه، وكنظن بانه يستحق انه يكون في المنتخب الاول. المهم خوتنا الجزائريين مبروك عليكم وعقبال المرحلة الجاية ان شاء الله، وعلاش لا نتلاقاو في ال finale، وتهلاو.